البنات، مرحبا بكم في القناه ديالي. اليوم غادي نهضروا على لا بوتي دي بيي، كيفاش نتهلاو في رجلاتنا. دونك قبل ما نبداو ما تنساوش تشتركوا في القناه وتبركوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد. دونك غادي نبداو. اول حاجه علاش اليوم غندير هاد لا فيديو باش نهضر على الرجلين؟ علاش؟ باسكو لا بيريود ديال الحموليه ديالي مع الكونفينمون مع الكريس كتكون تبارك الله كبيره، ما كنقدرش واش نهتموا برجلينا، نحكوهم، نقادوهم، نصوبوهم، نتولوهم. كنمشيو لعند الصالون برا، كنديرو ديك لا بيديكور ديالنا وكلشي. سوف كو بوندون لا بيريود ديال الكونفينمون اللي حنا باقيين فيها ما يمكنلاش نمشيو لي صالون بور فير لي بيديكور، سورتو ملي كتكوني اون فام انسانت، دونك كتكوني ا ريسك، كتكون شويه قضيه صعيبه. دونك اليوم غنهضروا على لي بيان، نقول لكم كيفاش كنستعملوهم و لي برودوي اللي كنستعمل. دونك انا دابا صافي سالينا، نقدروا نحكوا رجلينا، نقدروا نتولوهم. دونك انا نوريكم شنو لي برودوي اللي غنستعمل. دونك اول حاجه غنهضر لكم عليها وهي باش غنحك رجليا. دونك انا بدلت لو مود. قبل كنت كنشري ديك الحكاكه ديال الرجلين الطويله اللي كنتو كتعرفوها ديال العود، هذيك خاصك تقاد رجليك في الماء تهزيهم. هي سي فري كو سي افيكاس ملي كتحك رجليك تعياي، مي ابري رجليك كيكونوا طويلين رطبين. مي في الزك هز حك تبارك الله. يكون عندك الدراري ما عندكش كي دير داك لاباسين فيها الماء وترقد رجليك وتصاوبهم، عارف بانها غتشقلب وتولي بحال الله. دونك مدلت لو مود، خديت واحد لو برودوي اللي كيجي بحال هكا الكارطون ديالو انا حليتها. كتجي بحال هكا، سي هذا غابور الكتريك، حكاكه ديال الضو، ماشي ديال الضو، ما كتشارجا بالضو وكتستعملها. كتجي بحال هكا الكارطون ديالها، هي بحال هكا. ها هي سميتها الكترونيك فوت فايل. كتجي بحال هكذا، كتجي بهذا البلاستيك، كديرها بحال هكذا. ها هو الفورم ديالها. دونك عندها ان بوطون مارشاري نور. هاد الحكاكه كتبدل، كدور هاد البلاصه الضوغي كدور، هاني كتهبط علي فوالا. هاد الحكاكه نقدروا نبدلوها من بعد حيت يكون جيو معها جوج ديال لي روشونج. كنرجعوها لبلاصتها وكندورو، وها هي عاوتاني نجربوها. فوالا هاد لا بارتي هادي هي لا باتري، وهنا فين كتيفاكويا دوك لي بو مورت، لا بو مورت ملي كنكونوا كنحكوا رجلينا. دونك هذه هي اللي غنستعمل اليوم. كيجي معها الشارجور ديالها، ها هو فيه بور يو اس بي، دونك برونشيو مع اي راس شارجور ديال ايفون ولا ديال سامسونج اللي عندكم. وكيجي معاه هما اللي قلت لكم جوج ديال لي روشارج ديال باش نحكوا رجلينا. شنو اخر؟ وكتجي معاها هاد الحكاكه صغيره باش نيطوايو البوس ديالنا من لا بومورت نساليو. فوالا هادشي اللي كيجي معاها. دونك انا غنجربها اليوم قدامكم باش نشوفوا الفاعليه ديال واش فريمون افيكاس او با. دونك غنحتاجو الهادي، غنحتاجو اون كريم باش نيدغاتيو رجلينا. انا كنستعمل ديك زيرغي، مي نتوما تقدروا تستعملوا اي كريم بغيتوها، من فازلين حتى هي افيكاس، امبرد للضفيرات. وعندنا باش نحيدو لا بومورت من الضفار، انا عندي هاد لا تروس هادي اللي شاريها من امازون صافي لونطون بشي 10 ولا 12 اورو. تي اون تروس بروفيسيونيل فيها كاع لوازم المانيكور والبيديكور. هادي انا ملي كنت قدرت نمشي لي صالون باش ندير لا مانيكور ولا البيديكور، كنت كندي هادي ديالي معايا، كيصاوبوا ليا بها وكنرجعها معايا
واخا تيقول لك داك الماتيريال باش كيخدموا بهم تيستيريليزي ولا كيمسحوا بالكول. انا كنفضل نشري الماتيريال ديالي نستيريليزيه راسي نقادو راسي ونديه معايا اشاك فوا كنديه معايا وكنرجعو معايا. دونك انا غنستخصنا انا عندي اليوم دي فو زونغل. انا عندي مشكله في لي زونغل ما كيطوالوش عندي فريمون فراجيل ودونك تندير كما شفتوا في يديا كندير جل وفي رجليا كندير هاد لي فو زونغل كيتباعوا شريتو من ويش ماشي من ويش من شيئين جاو من شيئين من 2 يورو. غنكون معاهم لاكول ديال لي فو زونغل هادي شاريها هادي زوينه هاد لاكول شريتها من امازون. بغيتو تشريو لي لاكول بور لي فو زونغل خذوا هاد لا مارك هادي زوينه كتقبط مزيان. وغنحتاجو لهذا باش نفرقوا الضفيرات صباعين رجلينا باش نلصقوا لي فو زونغل. فوالا دونك هادشي اللي غنحتاجوه. خليكم معايا حنا غنبداو. دونك بور كومونسي انا خديت هاد لا ريلاكس ديال الفوطو ديالي اللي غنسى باش تشوفوا مزيان. دونك ها رجلياتنا غنحط رجليا مزيانه وغنبدا نغابي. دونك ما محتاجاش لا ندير نفزك رجليا بالماء لا حتى شي حاجه. غنقبض لابور الكتريك ديالي وغنبدا نغابي لا بارتي اللي زعين في رجلينا اللي هما القدام هاد البلاصه هنايا وميم في الوقتي الكبير حتى هو تيكون دق بالمشي. دونك غادي نبدا. دونك ما غنفزك رجليا حتى شي حاجه نيشان غنبدا نغابي رجليا. كنغطي بشويه فوالا ما كنشوفش لا بومون كطير ما كنبردش بزاف حيت الحجره اللي كتغطي راها قاصحه. دونك غير نهل شويه ملي كتسمعوها كدير بحال هكا كتكون لا بومه بزاف قاصحه بزاف. سمعتو دونك شويه نشوفها ولات كتفك عادي. نشوفها في بلاصه اخرى باش ما نضرش لابو ديالي حتى كتقلبي كتمانيبولي تكون فيهم لا فورس ديال الوقت. دونك مخصنيش نبرد بزاف عادي نبرد غير فوالا ما عرفتش كتشوفوا داك لابو محطوطه. انا راه كنشوفها فوالا نعاود نرجع هنايا نزيد هانتوما تشوفوا معايا حتى المده اللي غنحتاجها باش نحط رجليا. كنشوفوا هاد الجهه فوالا ونكمل بهاد الطريقه هادي. واحد القدام هنايا ما طلعوش هنا حيت هنا تكون عندنا لابو صافي لابو تكون رقيقه هنايا. فوالا هنا ولا عندي الطب هنا اوفي
هاد القنت باقا عندي شويه قاطع سي بون. ندير هنايا دونك نعاود بارفي. شفتو الحاجه كي ولات بيضاء. دونك كيبان لكم رجلي ولات حمامره اي فوالا. دونك ناخذ شويه ديال الكريم نستعمل ديك تاعي كيما قلت لكم. شتيو هنا الفراسي وي ماما فوالا. فوالا هبط لكم الكاميرا باش تشوفوا مزيان. ها هي سي بون دهنا لها الكريم. دونك نوريكم الفرق حاشاكم بين الرجلين اللي حكيتها ودهنتها والاخرى اللي باقا ما تحكات. ها تبان لكم هنايا قاصح، هنا ها رجلي كي ولات تبان لكم شحال رطبه. فوالا ليطاب الثانيه مورا ما حكينا رجلينا ودهناها بلا كريم وشفنا فريمون الفرق بينها وبين الرجل اللي باقي ما حكيناهاش. غادي نستعمل هاد جوج ديال جوج الماتيريال من لاطروس ديال البيديكور. هادي اللي غندفعو بها هادوك الجدود اللي تيكونوا عندنا في الرجلين. واش كتشوفوا مزيان هكا. غندفع وابخي بهادو غادي نقطع هادوك الجلود اللي هبطتهم. فوالا وليكم الجلده. فوالا دونك اصاوب صباح قدامكم باش ما يجيش لا فيديو طويله. ناخذ هذا كندوزو على داك الجلود اللي تيبقاو لاصقين ليا في الضفر. فوالا كناخذ المبرد كنبرد شويه باش نقاد الفرن ديال ضفر رجلي. فوالا فوالا البنات انا ساليت رجليا نوريكم لو ريزولطا فينال. دونك كما شفتوا الحكان رجلي ما تياخذش وقت بزاف. تاني حاجه غنحط لكم في صندوق الوصف لو لين منين خديت هاد الغابور الكتريك. تاني حاجه انا خديته من امازون حيت الناس اللي عايشين في اوروبا يقدروا يلقاوه في امازون. ابري الناس اللي عايشين في المغرب ولا اي في دوله عربيه شوفوا لي سيت اللي كيبيعوا لي زارتيكل ديال بحال تقدروا تلقاوه في علي اكسبريس، تقدروا في ويش. انتما غنحط لكم السميه ديالو اكزاكتومون، غنصور لكم لا بواط ديالو واش تقدروا تلقاوه في لي زوتر سيت. راه كيدير 16 اورو 99 16.99 وكله 17 اورو كيدير. غير نقول لكم واحد الحاجه، انا ديجا استعملت شاريه الحكاكه رجلين ديال الشول الكتريك غاليه. الا قلت لكم نفس ليفي كدير نفس ليفي الوغ كل اخرى كدير بلوس كو تقريبا 50 اورو. بين 50 اورو كنت خديت جوج، وحده غوز وحده بلو
قريب 50 اورو الا كنت عقلت مزيان. المهم غاليه ديال الشغل. هادي كدير نفس الشيء اللي كدير ديال الشغل، ما كاينش الفرق. دابا انا استعملتهم بجوج تنقول لكم ما كاينش الفرق. دونك الواحد بلا ما ياخذ ماركه غاليه باش يقول راه افيكاس، هادي فريمون افيكاس وكتقضي الفي لافير. فوالا دونك غنوريكم لو ريزولطا فينال بلي فوتو بكلشي ليه، خليكم معايا. فوالا البنات ها هو لو ريزولطا فينال. هانتوما لي فوزونكل كيفاش كيجيو زوينين في الرجل، وغنوريكم رجليا. هانتوما كتشوفوا اللحيمه واش كيدايره، ما بقاتش بحال اللي كانت قبيله. هاي ميم شوز الرجل الثانيه. هانتوما شوف لكم مزيان. هانت فريمون هاد الغابور إلي افيكاس. هانتوما كتشوفوا اي فوالا. اول مره يعجبوني رجلاتي بزاف. فوالا البنات هذا هو لو ريزولطا ديال الغابور الكتريك اللي فريمون افيكاس. دونك بلا ما تشريو حكايه هاد الرجلين اللي غاليه باش تقضي هادي 17 اورو كافيه وقاد ديال الغرض. دونك انا نخليكم كاع لي زانفورماسيون في صندوق الوصف. دونك دابا نقدر ندير رجل فوق رجل وكل ثقه في النفس. رجليا مقادين محكوكين رطيطبين وفيهم لي فوزونك بلي ستراس. دونك بكل ثقه في النفس غندير رجل فوق رجل. ونقول لكم شكرا على المتابعه، ما تنساوش تشتركوا في القناه وتبركوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد. تنقول لكم شكرا وعلى بروشين. باي.